تعرفش ايش معناتها مضاد حيوي؟ ما واكل يدهنوا بيه ولا شنو؟ ساعة واحد يتجرح. مضاد حيوي اي معناها مضاد حيوي معناها ضد الحياة. وتعرفش سامحني. مضاد حيوي. تعرفش ايش معناتها انتيبيوتيك؟ انتيبيوتيك انتي معناها ضد، بيو معناها بيولوجي بيوتيك شيء حي. وقداش من مرة تاخو انتيبيوتيك في العام؟ سا ديبون ابوبخي. ممكن ما ناخذش خلاص، ممكن ناخذ مرة، ممكن ما ناخذش. حسب رايك الانتيبيوتيك ضد البكتيري ولا ضد الفيروس؟ لي زانتيبيوتيك ضد لي بكتيري. وحسب رايك تاخذه قبل ولا بعد الماكلة؟ ان جنرال بعد الماكلة. وكي يبدا عندك غريب اعطيني اسم انتيبيوتيك تاخذه. لا القريب ما ناخذلوش انتيبيوتيك، ستا فيروس. لا ما نعرف معناها كي واحد يبدا ملي غريبي قوي معناها ياخو انتيبيوتيك معناها باش مضاد حيوي معناها انتيبيوتيك بالفرنسوية، معناها ضد الامراض، معناها يعني ضد الامراض مثلا الجرثومية والمعدية وزن الانسان معناها يكمل وما يخليش معناها ياكل كعبتين ولا ثلاثة ومعناها يخلي البقية ما عملنا شيء. المرض معناتها ما يداويش اي سيرو، وفي حاله يبدا معناتها خطيره شويه معناتها الانتيبيوتيك هو يعطيها اكثر مناعه باش يقاوم المرض. هي تو كومبوزونت تنجم تقتل لي بكتيريا واللي فيروس وحاجات كي من هيك. وتاخذ الانتيبيوتيك من راسك ولا من الفارماسيان ولا من عند الطبيب؟ لكثيرها من عند الطبيب. سا ديبون انت والحاله نتاعك. نجم نمشي ديريكت للفارماسي نقول له مثلا عندي كذا وكذا يعطيني، ونجم نمشي للطبيب وميم طون يعطيني. بيان سور لي زانتيبيوتيك ما تاخذهم من راسك. وكي تمشي للميدسان تقول له اعطيني ارخص واحد ولا تقول المفيد صحة بدني ما يقلقكش؟ لا انا ما جو ديسكوت بلو صحة بدني. يقول وتقص عليه من راسك ولا لما ترجع للطبيب ولا الفارماسيان نتاعك؟ تقص عليه من راسك. شنو موفى هي معناتها تتصور انت واحد ياخذ دواء ويرتاح مازال باش يكمل فيه مو باش تعيش ما خير شك هذا. لا تنجم تقص عليه ما تكملوش. ينجم ما نكملوش، ينجم الطبيب يعطيك زوج باكوات تاخذ باك واحد. نورمال هكا انتيبيوتيك يعطيك زوج باكوات لا نحكي لك كلاموكسيل. لا اي كلاموكسيل شنو ما انتيبيوتيك. اي تنجم ساهله ياسر الحكايه. تقص عليه. تقص عليه هاتي. نورمال. اخي تو كان الباكو ب 5000 وانا خذيت باكو وارتحت وهما يلزموا زوز هما سايب والواد 5000 ناخذ بها حاجه اخرى. وواتتك شي مرة وليت غريبي وخذيت انتيبيوتيك؟ اي حسيت روحك بريت بالباهي؟ نو عادي خاطر ما نكملوش. Dans quel cas conseillez-vous un antibiotique? Pharmacie نتاعك نهار انجن قوية، برونشيت، هذوما جينيرالمون اقوى من هكا ما نجمش نعرف انا حاجات سيبتيسيمي اندوكارديت ما نجمش نعرفهم كون فارماسيان معناها سي لو رول دو ميدسان نورمالمون. Normalement, un antibiotique doit être prescrit sous ordonnance médicale normalement. بلجيك اللي فارماسيان ان شاء الله ما نعملش حاجه اخرى. fièvre كيما قلت expectoration colorée اما كيما ديما on assiste انه يلزمو يكونسلت ان médecin. معناها une ordonnance est nécessaire. Infection, angine ou présence de peu. est-ce que معناها une ordonnance est nécessaire dans
هي تhéoriquement nécessaire. اي اما احنا باش نحكيو على معناها سكي سباس فريمون ريالمون معناها نورمالمون يعطيو دي زونتيبيوتيك مي بون تقول لي نعطي مثلا اوغمونتان كلافور ما نعطيش على خاطر ياسر قوي معناها سينو باش نطيح الباسيون في ان باس ثيرابوتيك كان انا نبداله بحكايات هكا بدي زونتيبيوتيك قويين فهمت دونك دو بريفيرونس نبدا حتى كي باش نعطي حاجه ضعيفه. نورمالمون اي نيسيسير مي في تونس ما ممكن l'ordonnance اخر حاجه نخمو فيها. Et par exemple les جيك patients qui insistent معناها باش ياخذوا antibiotiques ماهوش اديكوا للكام تاعو باش تعمل معناها ما نعطيش اما quand même j'essaie de le convaincre au moins. شنو تعمل؟ ما نعطيش. تنجمش تتذكر شنو لي زونتيبيوتيك اللي هما كونتر انديكي في الجروسيس؟ نو لا امل. اش اللي يسمينو زيد صحيحه ولا الله اعلم. اكثر حاجه اللي تتراسيكلين معناتها انت السيكلين والكينولون شنو اخر بون كهو هاك شنو نتذكر ما حبش نقول لك حكايه غلطه. شنو انتيبيوغرام؟ Antibiogramme, tu testes est-ce que les bactéries elles sont sensibles ou elles sont résistantes l'antibiotique اللي انت ناوي باش تستعمله معناها donc à l'avance تحط les antibiotiques اللي باش تستعملهم وتشوف par rapport l'individu هذاك الباسيون هذاك شنو عنده شنو هما les bactéries كان ça marche pas mais غير ما تعطيه معناها. Un antibiogramme, on va tester plusieurs antibiotiques pour chercher la résistance des bactéries à un antibiotique. Un antibiogramme هو تيست معناتها بالفرنسي نجي ولا هو تيست معناتها qui permet de déterminer la sensibilité d'un germe à plusieurs antibiotiques. دونك شنو هي الامبورطونس نتاعهم في البريسكريبسيون دان انتيبيوتيك؟ كل ما تكون السي ام اي والسي ام بي صغيره كل ما احنا نعطيو دي دوز صغار اون با بوزون باش نعطيو برشا دي دوز قويين فهمت كي تبدا السي ام اي مثلا قويه معناها اقل دوز معينه ياسر كبيره تيوريكمون ما غير ما تعطيه الانتيبيوتيك هذاك كونتر البكتيري نتاعك خاطر ماهيش فريمون معناها يلوي فو برشا بوزولوجي قويه ياسر دونك تو شونج دو بريفيرونس concentration minimale inhibitrice, concentration minimale bactériostatique. La concentration minimale inhibitrice, c'est la concentration qui va inhiber toute croissance de bactéries. Par contre, le CMB, c'est la croissance minimale qui va donner une croissance négligeable des bactéries, 10 puissance 4 je crois. Comment une bactérie peut avoir une résistance? Les mécanismes de résistance, mutation, conjugaison, transfert génique, des mécanismes par mutation, par la sécrétion d'enzymes, comme la pénicilline, mutation au niveau des pores. Si une bactérie développe une résistance à un antibiotique, est-ce qu'elle va être résistante à toutes les familles de cet antibiotique? Oui, normalement. Oui, elle va être résistante à toute la famille de cet antibiotique. Différence entre résistance acquise et résistance naturelle. Résistance naturelle c'est naturel, c'est inné à la bactérie. يعني ملي جات للدنيا لقات روحها عندها ريزيستانس هذيك. Ça fait partie مثلا de la composition de sa paroi, de sa membrane, voilà des enzymes qu'elle contient.
c'est pas acquis. Acquis, qu'elle vient d'acquérir ce mécanisme au cours de sa croissance, de sa multiplication. Résistance naturelle, c'est une bactérie naturellement résistante à un antibiotique. Au fond, la résistance acquise tire des mutations en présence d'un antibiotique ou تعمل culture ou toile résistante. Acquise, bon, qui touche quelques membres d'une حاسينه مش لي بكتيري الكل معناتها تبدا عندك une colonie bactérienne quelques bactéries يبداو ريزيستون ريزيستانس ناتوريل كي تشد توت ان كلون معناها يبدا ريزيستون. انا j'ai mal à la gorge, عندي une fièvre, une toux, des expectorations. Est-ce que يلزمني je consulte un médecin ولا ناخذ une boîte de Clamoxyl? Vaut mieux vous consulter un médecin, mais كان عندك expectoration colorée ولا كان عندك fièvre نجم نعطيك antibiotique. Mais de préférable تمشي تشوف médecin. Ben en tant que pharmacien نجم نعطيك un traitement symptomatique voilà كيما قال فهمتي tout ce qui est maxillase, grippex اما معناها je préfère نبعثك للطبيب.